صباح الخير أعزائي المتابعين وأعزائي المتابعات. اليوم نبداو معكم نهار جديد. دابا تسحرنا، فقنا، قرينا شوية القرآن، صلينا. دابا إن شاء الله غادي العمل بإذن الله، وكما كتبعوا معنا نوري لكم الروتين ديالي اليومي، حبيت نشاركو معكم. دابا انا شاد الطريق للعمل ان شاء الله، نوصل للعمل ان شاء الله. كما كتشوفوا انا غادي مع الطريق مازال خاوية، نتسناو لا دار شي transport، نديرو شي auto-stop حتى الخدمة. ايوا نشوفكم في العمل. اخوتي واحد القضية اللي ما تفهمهاش ليا، بنادم خدام معاك وغادي نفس الخدمة اللي انت غادي ليها نفس البلاصة، كيدوز عليك بموطور خاوي يعني بوحديتو، اللي خاسر ليه موطور ماشي مشكل هانيه. اما اللي كيكون يعني موطور صحة سلامه وما كيركبكش راه يمشي يعالج راسو، في القلب ديالو مرض سبحان الله، ولا اله الا الله وصافي. شكرا يا اخوان، انا ركبني الشاب ديالي في الخدمة هو اللي ركبني، انا دابا اخوان بعد ما ركبني الشاف ديالي انا دابا في الفيرما مع واحد السيد من العائلة تا هو مقطع بحالي عاوتاني. ايوا دابا حنا في الفيرما، دابا نتسناو هاد الحجرة شوية بين ما بدات الخدمة. وصلنا دابا للشركة، الناس راه غادية تخدم، حنا نتسناو واحد شوية. واخيرا وصلنا لل secteur ديالنا. وصلت عند صاحبي مول الباب. ها هو. صباح الخير. صباح الخير. صبحتي مزيان؟ وهذاك حسبتيهم ناضين عندهم شي خاوي خدامه. ايوا صافي. ايوا دابا خصني نحسبهم. حسبهم ودفع الحساب. وفين هو الكابرا؟ قلب عليه وسط الكرب. وكنجيو نتحاربوا اصاحبي، كنجيوش نخدموا، ولا كنجيو نتحاربوا. واحد باغي يتقاتل على خط. مول الباب بان معنا هنا، بان معنا ديما en direct معكم. من بعد ما سالينا الخدمة دابا غادي نفحالنا، اللي عنده شي طريق يشدها. خلينا لكم الراحة اعزائي الكرام، تشاو، نشوفكم في فيديو جديد.